بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات اللي متبعيني تنسلم عليكم، وبغيت هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. البنات جيت نشارك معكم هاد الشكيلات ان شاء الله ديال القفيطنات والجلالب، ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم البنات. وكيف ديما يا البنات تنفكركم في like وبارطاجيو القناة، واللي ما مشاركش يشارك، ومرحبا بكم. تابعوا معايا الفيديو ونبداو على بركة الله. ونبداو البنات بهاد الجلابه الموف كي قلت لكم، جلالب بالقفاطن ديالهم البنات، جلابات deux pièces. ها نتوما يا البنات شوفوا هاد الموف كيفاش طلع، تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما هذا قميص ديال الجلابات لتحت البنات، يتلبس بوحدو يا البنات. ها نتوما الهمه والشان والتشباك، شوفوا كي جا تبارك الله. ها الخدمة، ها نتوما شوفوا البنات، شوفوا الشبيكه كيفاش جات، شوفوا الاتقان تبارك الله. نقاد شوية، اسمحوا لي. ها نتوما شوفوا تبارك الله التشبيكه كيفاش جات، خدمة متقونه يا البنات بال cordon. السنينات تاع الرنده رقاقه البنات، جوج شعرات البنات. شوفوا السنينات كرقاق وزوينين، خدمة رقيقه مفينيه يا البنات. الصدر جا على هذا الشكل هكا، يتلبس بوحدو يا البنات بالهمه والشان. هانتوما وتلبس مع الجلابه. هانتوما الفتيحات تا هما بالسنينات البنات، تا هما مشنفين تشنيف مخرج، وتا هما مسننين بالسنان الرنده يا البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذا كي قلت لكم القميص ديال هاد الجلابه. الجلابه تا هي البنات جات على هاد الشكل هذا، مازال لبسها المانكا. شوفوها كيفاش جات، الصدر ديالها محلول بحال هكذا باش يبان منها القميص يا البنات، والكميمات تا هما مشبكين غادي يبانوا هكذا تحت بعضياتهم. شوفوا هكذا هانتوما حيت شي خلوقات، هانتوما راه باقي غادي يفينيهم مزيان ان شاء الله. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جاو الكميمات مع بعضياتهم، الكمام ديال القميص مع ديال الجلابه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الكمام تبارك الله في الكاويه كيفاش جاو البنات. هانتوما تحلفوا عليه بال cordon البنات. هانتوما خدمة رقيقه ومفينيه متقونه على حقها وطريقها يا البنات. هانتوما خدمة م finition، ما كاينش داك التشنتيف وداك العقادي وداك الشيء، الخدمة مفينيه يا البنات. هانتوما هذه جلابه تخيطات بالضفيره ودرنا لها هاد الحسيكات تاع البرشمان، هما ما بغاتش العقاد، درت لها البرشمان. شوفوا كيفاش جات تبارك الله، شوفوا الطريسنات كرقاقين، خدمة مفينيه ورقيقه البنات. دخلت لها واحد الضريبة ديال الصم الجلابه الحضور البنات مناسبة. هانتوما كيفاش جاتها، بصحتها وراحتها، بصحتك راحتك لاله زهره، بصحتك وراحتك، تلبسيها بالصحة والهنا ان شاء الله. هانتوما الكميمات تاع القميص شوفوا تبارك الله كي تيبانوا مناسقين مع بعضياتهم، الفتيحات في الجناب. وغادي نلبسها المانكا البنات باش تشوفوا كيفاش بانت مع القميص ديالها. وتبعوا البنات الفيديو، باقي جليبه اخرى حتى هي بالقميص ديالها، وباقي قميص جليبات اخرين حتى هما. ايوا ندوزو لهاد الجلابه bleu roi البنات، شوفوا تبارك الله حتى هي كيفاش طلعات. كاع هاد الموديلات غادي نلبسهم المانكا باش تشوفوا كيفاش جاو. هانتوما شوفوا جوهره حتى هي كيفاش جات البنات بالتشباك، شوفوا تبارك الله جوهره، شوفوا القميص كي جا تيتغاغا يا البنات بهاد الجوهرة، شوفوا تبارك الله الثوب. هانتوما مشيت معاهم تختاروا اللوينات، هادو حدايا في مراكش طلبوني ومشيت معاهم تشراو تويبات كنت مساليه. هانتوما البنات شوفوا هانتوما، وكان تيكلفني تنشري ليه اللوينات، تنشري ليه توب حاجة مزيانه، واللي بعيد راه يكلفني بالثوب، واللي قريب هنا راه تيجيب الثوب لراسو البنات. اللي كاين هنا في مراكش راه تيجيب الثوب، وكاين اللي ما تعرفش انا في الثوب تيخليك انت تختاري ليه ال qualité تاع الثوب مزيان، لان حنا تا عندنا تجربه في الثوب وتنفهموا فيه، ماشي بحال. هانتوما شوفوا تبارك الله السنينات تاع الرنده تا هما كيفاش جاو داكشي رقيق على حقو طريقو البنات. هادي جات كلها ملاقيه بالرنده، جوج شعرات البنات. شوفوا الرنده البرشمان حتى هي كيفاش جات البنات، هادي الرنده البرشمان نقربها لكم هانتوما نشوف الله تبان لكم مزيان مع اللون في اللون bleu roi، اللون في اللون البنات جات غزاله رقيقه، جوج شعرات البنات. هانتوما. دوك الطريس تاع البريوات رقيق، داكشي على حقو طريقو، ماشي داكشي غليظ. سنة هنا وسنة هنا. هانتوما شوفوا البريوات كي غاديين مستفين البنات. هانتوما الفتيحه ديال الصدر ديال الجلابه، ان شاء الله غادي منها القميص حتى هي، والقميص تا هو راه بغيت تلبس مع جلابته بحال هذا الشكل هكا. غادي نلبسهم ان شاء الله الماكا باش تشوفوا كيفاش جاو. هانتوما شوفوا جليليبه deux pièces جات 5 5 البنات، بالصحة والراحة. مولاتها لاله ساره، بالصحة والراحة الحبيبة، تلبسيها بالصحة والهنا ان شاء الله، ويعطيك ربي باش تفرحي. ها انت شوفي جليليبه كيفاش طلعت، تبارك الله ما شاء الله. ايوا يا البنات ما تنساوناش من like، نفكركم في like البنات وال partage وشي commentaire. ها انتم البنات حفزونا ودعمونا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات الروينده غزال، عجبتني تبارك الله عليك. الماء الروينده اللهم بارك، الله يعطيك الصحة. ايوا ندوزو يا البنات. ها انتم راه قلت لكم حتى هو فيه التشنيف، ها انتم نسيت ما وريتكمش التشنيف حتى هو ديال الفتيحات، حتى هو فيه التشنيف في الفتيحات. هذا يتلبس بوحدو، يتلبس مع الجلابه بصحتها وراحتها. ها انتم شوفوا راه الخدمة اللي تتشكر الثوب، راه تيكون الثوب ولكن الخدمة اللي تتشكرو وتتزيد تتفننوا البنات، تتزيد تتبينوا. وندوزو دابا لهاد الجلابه هادي باقي ما تمونطاش، تمونطا نوريها لكم البنات، نوريكم غير الطريزه كيفاش جات واللوينات ديال هاد الخريشيفي هذا اللي عنده هاد الخريشيفي وحال اشنو يجي معاه اللوينات. هانتوما هي راه بتجي deux pièces البنات، ها هي بتجي مع القميص ديالها، ها القميص ديالها هو اللي دخلنا اللوينات ديالو في الطريزه. هادي جلابه المليفه، المليفه زوينة، مليفه فرنسا البنات. هانتوما مليفه حريريه رقيقه. هانتوما اللوينات اللي كاينه في القميص هما اللي درنا في الجلابه، ان شاء الله غادي تجيها حتى هي تبارك الله ما شاء الله. ها الكميمات تا هما جات في الكمام والصدر البنات، هضرش مع هادي الكمام والصدر. شوفوا الخدمة كي متقونه bombée البنات، تدوار المرمات حلفي على ذات اللي دار البنات. هانتوما شوفوا بحال خدمة اليد تبارك الله ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. هانتوما شوفوا تبارك الله الخدمة كيفاش جات، واللوينات تا هما جاو متناسقين، وجاو اللوينات في هاد الخرشوفي رائعين البنات. اليوم ما تنساوناش يا غزالات من شي like وشي commentaire يكون محفز. هانتوما شوفوا هاد البلور تا هو كيفاش جا باللوينات، شوفوا عشاق اللوان الزينين، اللوان الفرحانين المبهجين الضاحكين. شوفوا هادي راه كانت مطويه داكشي علاش مكمشه، ملي فقط تطوى تتكمش كنت دايرها في واحد البلاستيكه، داكشي علاش باقا بنمشي نروم ليها. هانتوما شوفوا تبارك الله، شوفوا اللوينات كيفاش جاو، شوفوا اللوان كي ضاحكين وفرحانين ومبشورين، تشوفي فيهم تفرحي. شوفوا تبارك الله تا هي اللوينات كيفاش جاو، اللوينات غزالين بصحتها وراحتها مولاتها تا هي، تلبسها بالصحة والهنا. وكي ديما يا البنات ما تنساوناش من ال partage و like، واللي اول مرة تطلع لهاد القناة يدعمنا ب like ويدعمنا بالاشتراك. ايوا لالا ختامها مسك، نشارك معكم هاد القفيطن، قفطان ماشي قفيطن، قفطان هماوي. شوفوا تبارك الله كيفاش جا، تنعاود ندير ليه شي فيديو في المانكان البنات باش تشوفوه كيفاش جا تبارك الله. شوفوا هذا راه الضغط وسوا جاب التشباك، شوفوا ليا الفتاحي، الفتاحي 50 سنتيم البنات باش طالعين كاع مشبكين البنات. وشوفوا الضفيره يا البنات كيفاش جات حدا السفيفه رقيقه على شكل ضفيرة. شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله. هذا غادي نخلي لكم حتى نوريه لكم في المانكان، معليش يبان لكم هنا مزيان. هانتوما الكمام تا هما مشبكين، هذا راه عنده التكشيطه ديالو البنات، التكشيطه ديالو ديال جوهره. هذا درت ليه الرشمه من عند الفتحة ديال التكشيطه لتحت. هانتوما شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله جات الرشمه غزاله. هانتوما الضفيره ديك السفيفه والعقاد عين عقده لتحت، ولكن هنا حنت مضرب التكشيطه ما طلعناش ليه الطرزه، الطرزه درناها من عند الفتحة ديال التكشيطه البنات. والتكشيطه ديالو راه هي هذه، تنلبسهم الماركة ان شاء الله وتشوفوا كيفاش عاد يطلعوا. ما غاديش يبانوا لكم هنا مزيان. هذه هي الدفينه ديالو، ومن عند هاد الفتحة باديه ديك الرشمه ديال التشباك. جات تبارك الله اللبسه رائعة البنات، خصكم تشوفوها كيفاش جات ملبوسه النخوه، جات غزاله غزاله تبارك الله البنات. هانتوما شوفوا، واللوين داك الكريمي رائع، ودرت ليه داك الذهبي تواتى معاه، ولكن الخياطة تخيطات بالسفيفه كاختي. شفتوا البنات باش ما تجيش داك الصفر طالع بزاف على هاد البيج. المهم شوفوا اللوينات كيفاش جاو تبارك الله، جاو ايوا تبارك الله عليا وخلاص. ايوا نشكر راسي، شكون غادي نشوف واش غتشكروني في ال commentaire ولا لا. وتبارك الله عليكم، وتبعوا الفيديو وما تنساوناش من like البنات وبارطاجيو، والى اللقاء في فيديو جديد. وتبارك الله عليكم، واللي وصلت لهنا ما ينساش يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. ها انتم شوفوا تبارك الله القميص كيفاش جا في اللبسه البنات. ها انتم غادي نلبسوا الجلابه باش تشوفوا كيفاش جا مع جلابته. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله جوهره كيفاش جات بالتشباك. ها انتم بالصحة والراحة المولاتو. تنقرب لكم باش تشوفوا التفاصيل ديال الخدمة متقونه على حقها وطريقها يا البنات. نلبسوا جلابته باش تشوفوه. ها انتم البنات بعد ما لبستوا الجلابه شوفوا تبارك الله كيفاش التفاصيل البنات. شوفوا هذه الشبيكات، الشبيكه تيقولوا لها الرنده، الشبيكه كتيقول لها، الشبيكه كتيقول لها، كله كتيقول سماها الشبكة، كلها على حساب المدينة ديالنا. حنا كنقولها الرنده هنا في مراكش، كتيقول لها الشبكة كله كتسمى، ولكن السمية الحقيقية هي الرنده. هذه الرنده بالبرشمان البنات، الزواقات البرشمان تتجي هكذا زوينة تبارك الله ما شاء الله، رقيقه جوج شعرات البنات. هانتوما نوقف لكم باش تشوفوا كيفاش رقيقه يا البنات التفاصيل. هانتوما خديمه متقونه تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الكميمات، هانتوما تبارك الله ما شاء الله بصحتها وراحتها، تلبسوا بالصحة والهنا ان شاء الله. هانتوما جليليبه طلعات cinq cinq راقية على حقها وطريقها يا البنات بصحتها وراحتها. ايوا شوفوا ليا تبارك الله هذا المحتوى كيفاش جا، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا، شوفوني اللي خلا هذا كانت شوفوني. شوفوا تبارك الله، هانتوما شوفوا الشبيكه ديال البرشمان، خدمة رقيقه تقولي بليد البنات. البرشمان بطبيعة الحال هاد الزويقات راهم مديورين بليد، ولكن الطريسنات البنات تاع الماكينة، ولكن رقيقين. شوفوا الطريسنات قداش البنات، ماشي داكشي عريض المهم هضره في راسكم، خدمة رقيقه مفينيه على حقها وطريقه، واخا بالماكينه البنات تتبان بحال خدمة اليد. ها انتم فينيه على حقها وطريقها. وديك الشبيكات البرشمان هانتوما البنات شوفوا حتى هي كيفاش جات، خديمه راقية جليليبات الحضور، تلبسيها بوجهك حمر بالصحة والراحة.